هذا الشاعر عليان بن عاسر الديحاني المطيري اللي يقول قطعان نبال خطر ترتع مهيوبة بنات عبدان مهدم مهتن فيها من دونها عيال واصل تنطح الشوبة السربها اللي تنومسنا عزويها عندما تطوع وترك الشعر وبدأ يتعلم القرآن وذاته يوم حضر عند الشاعر عبيسان الحبيداني المطيري قال له عبيسان هذه الأبيات عن طريق المزاح يا عليان معلم القرآن منها للدين شف ناس تشقابه الحكومة لنشرعت بيبانه ادخل العلم من أوسع بوابه وخلي يفحصك بالدين بين حقانه لا تجيني ترى النفس محضابه الله أنه ينزيك بالريانه في جنان في سي حتى ما الشابه أمس لو شفت ما شفت يا عليانه سام مصحف كتقرابه شفت زول على زمته بطرانه على القمر لين نصفه تهزابه ويوم جاني وجيته وانا عجلانه دارت الأفكار بعيون جذابة يا عيون أشقر نجذبح الحفانه مدي من داغر الخرب مخلابه والله أني على شوفت الشفقانه ما بقى يا علي ما تلحابه وعندما سمعها الشاعر رفاع بن عبيد الديحاني المطيري جاراه وقال أمس لو شفت ما شفت يا عليانه كان هديا نبي تحلابه شفت زول مثل مطرق الريحانه وزني إجالة رسيه بصبابه دانت ندونها سكة البيبانه جعله من يمنا ينفتح بابه خدها مثل نورة القمر لابانه وسكر الغند في مفل جعذابه اللي بس درزنا الصوق والمرجانه خطرنا الروح تتلف من أسبابه ليت من ينشحي نشحت العطشانه لين ينقع على كبد شرابه يوجودي على قايد الغزلانه كل تفاق يرميه لصابه ما يلوم المحبي ينكود هدانه قاصر الشبر ما يدرك الجابه وأيضا جاراهم الشاعر خالد بن مناحي السورة المطيري وقال أمس لو شفت ما شفتي عليانه كان كل الجهل ائتيد أصحابه شفت ليدانت تغني الفقرانه ودونها واحد هزم شعابه كل ما شافني يأزخ هالشيطانه غير خزص بعه يفتلشنابه حدني حدها المسرع السكرانه وسهجة موتره ما تحلابه يوم طقه لأقلته قيزانه موت تحض من وقف أسبابه وكذلك جاراهم الشاعر محمد خلافة الخس وقال قال خالد السوري عليانه إن قلبك فتح للهوى بابه وثل رفاع قد قال وعبيسانه فيك شي خفي ما درينا به قيل ما مقصده مش ترطيانه يذكر اللي معه قد على قنابه يذكر التين والخوخ والرمانه وسط بحر الهوى يوم يذعابه يوم عصر الجهل والعرب بدوانه منشر ما شرب يدهل اترابه أحسن الله عملك وجزاك أحسانه خل مولع القلب يشقابه وحط في روته المسجد القرآن لا يحاسبك فيما قفه حسابه وكذلك جاراهم الشاعر صحن ابن قويعانه المطيري وقال يا هل الغي ذكرت وعليانه عقم ما تاب عن كل مذابه تامرونه على القرآن وتسعلونه عن العشق وسبابه والمولع لونه من الشيبان في دروب الهوى أدنات ما جابه يذكر اللي مضى بول الزمان يوم مسيار موضي ومطلابه مثل ما يذكر الماء على العطشان يذكر العشق من نط مرقابه منشر منه كسلغل مليانه ما سهل عنه لو طالت وجابه طول الأيام دونه ما هو نسيانه منقلهم شي تهجابه أطال الله عمر الحي ورحم الله الميت ترجمة نانسي قنقر